السلام عليكم الاخوه ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة عمر الحمام، فيديو جديد. ايوا الاخوان، اليوم رجعنا لكم توليعه جديدة مع الطونديم. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ الله يحفظكم، الله يجينا ويجيكم من هذه الحراره. تبارك الله، الحراره، الفراخ راه بني الحال من فمهم. وانتم معنا اليوم فيديو جديد ان شاء الله. وراه قدينا الوقت ديال الانتاج، صافي بقينا اليوم ان شاء الله اخر يوم. اخر يوم، واليوم غنعلنوا على الفائز ديال ديال في المسابقة ديال الحمام. المسابقه. غتبقاو معنا باش نعلنوا على معنا الفائز. باش نعلنوا على الفائز ان شاء الله، وغادي نصيفطوه ليه ان شاء الله. ان شاء الله بحول الله. واجي نوكلوا الحميمات ياك؟ باقي ما وكلناهم. الطيروا الفوقانيين، الحميمات الفوقانيه طيروا. هذا انت نصايبوا له هادو بعدين. اه سيدوكول. اه غنحط نشوف موضر لي، الله لقيتو. اليوم موضر لي، ما خليت عليه حتى خرج ولا من اللعيبة الجديده. الجديدة اخوان، التهوية. هنا فين ولاو دوك production. ها production، صافي. دابا غادي نلاقاو الحميمات، تقريبا كلشي واجد. ها الحميمات، ها البقات، تبارك الله، الله يبارك. وقدينا لهم هنا هنا حيت كان الصهد، دابا الغبرة خرج في الزق الماكله. كنتذكر ما كثير. صافي. الله فيهم اليوم كرم. ياك صافي، كيما ديما راه يسير ديال ديما. ها هو الذكر الاخوان. هو هذا راه ذكر ممتاز، خلي تنشدو عندي شي عشقه. شوية تحس صافي شوية، صافي بارك. صدوق اخويا ما عجبنيش. لا زوين. لا. ياك خدينا عند عادل. كان عندي انا سيدي يكون ناضي يا صاحبي، هذيك الاولى. ها ال couple ديال النتفو ديال المخلط، راه قراب يبيضوا، ما درتيش لهم عش. انت هذا قبيح صاحبي. ياك. كاع نقب يدي، شد شد شد، لا بغا يعطيك شي واحد. علاش؟ باسل اخويا باسل، شدك الصاف. اش بزاف. هنا الاخوان كنا غنديرو فيه ولا ديال هو الماكلة ديال الماكلة زوينة، هي الماكلة ديال l'élevage. ماذا سير؟ صافي واعر. كنا في سيدوكو. سيدوكول صافي. عيد الحمام دابا كملنا ال traitement ديالو. كنشكروا جميع الاخوان اللي قريت هذا كيبخلوا علينا بالنصائح. داكشي قاد، خاص تحيد هادشي، هذاك الشيء الليمون. ها خدمة pro، كاس ديال اتاي. وتحية لجميع المواليع داخل وخارج ارض الوطن. داخل وخارج الارض الوطن. كنعلموا الدراري اللي علنوا اللي عندنا بطولات الجرار وخا لي الحمام تخرج فيديوهات في واد ام الربيع حزموه. ماشي ديال الحمام طاحت. طاح هذوك الدراري اللي خاشينهم هنا حشومه. شنو صاحبي كتشدوا الحمام ديال عباد الله، الله ينقى لكم في هذا النهار هذا، واحد يصير ويقاد. شوف شنو المعاناة، شوف. الله. ها انت زعما كيشوفوا هاد المعاناة. وكنشدوه هنا وكنطلقوه، عاد نمشيو نشدوه في الواد. حتى تيشري خسر رزقك. بغيت دير الحمام بالحرام. عمرو يصدق لك. لا صدق لك بالرب، ما تطرشيه. الله ياخذ بكم الحق، الله بالحرام. شوف. دعاوك. طلعوا لي الدم اصاحبي، حمام اصاحبي على من الزينات اصاحبي. جميع هو دي حيت عطش مع الحرارة. شنو ما صاحبي، شنو ما عطي الاناث هذه راه كضرب. فين هي ال ration ديال الاناث هي هذه؟ هذه ال ration ديال الاناث. باقي. باقيين. عندك راس. مو خاصك دير لهم وكالات على برا باش ما لا غندير. باش ما هذه كدير فيها غير الكريت. هادشي وكالات غنعودو نهار الحد ان شاء الله. ضروري. الماركلين مالو شكون؟ خوات. هذاك خوك. لا راه كتشكل الكره الماكلة وكنعطيني شي. ماشي دابا خصني طاجين فوق بلاتي نجيب. لما؟ نمشيو. راه كياكلوا تما لا؟ لا راه كياكلوا اربعة وما باقي ما كتجيش النوم. واش ولا هادي، شوف زيدهم هادي هاك. لا خص شي يبقى لداخل وشي يبقى برا. حرارة الاخوان صح. الله يلا حرارة. تبارك الله. البارح كنا نعيطوا شي شوية الذكورات. ما كنتي كنتي؟ خليتي تبرد الحال دابا طلعت ديك الشمس صاحبي. طلعت العصر. مشيتي تقريعه. لا. راه بدا الصيف اصاحبي. اجواء ديال الصيف. من بعد غنديروا لهم وكالات هنا برا. انت هو كثير عندك هذا وهذا خوافين. حتى كتخرج عاد ياكلوا. دابا نساو ونطلع لفوق. هانتوما معنا الاخوان. نطلعوا لفوق تطلق الحميمات. صافي. صافي طلق ولفوا. طلقوا الحميمات يطيروا. الحميمات طار معاهم حتى الولد. الوليد تا هو طار معاهم. يمين تانوت يا كيمولاح. هاو والله الا دار معاهم. إي في مشى كان غيدخل مع داك الفرق ورجع. راه هو طار معاهم والله. راه هما طايرين بثلاثة. اي سي هو هذا اللي من هنا. ها هو. هو هذاك راه. تلقوا بوحدو اصاحبي، تلقوا هو بوحدو. الولد باقي اخوان ما جاش ليه تحط ليه. ما خاصوش يطير الرا يطير. ما طيرش معاهم، ما طيرش معاهم اصاحبي. تا كنخرج هنا. عرفت فين مشى، فين تحط في هذيك الدار. كاين هنا قريب. هذيك اللي فيها الحمام. ارجع ارجع مع الصاد، هذا الحمام هذا. ديما طلق هو الاول، طلق هاد الكبار من الاولين. ها هما راه شفتهم هما كيدير هادشي. هو علاش مالو تالف، تا هو حافظ. هادشي. او ما حافظش مزيان. باقي راه باقي صاحبي، راه الخرجه الثانية ديالو. الثالثه. ما شمشناش اصاحبي، راه كنديرو غلط. هذيك en face معاك، هذيك الدار. شتي هاد الجعبه الطويلة هادي الدار اللي حداها تحط تم. هذيك الدار طويلة، هو هذاك اللي في الدار الصفراء. دار لا راهي كريه. حتى هو بحال كان ياكل جد. ها انت، ها انت. كويسة. هادي شي هاد الغادي هادي تحط تما. ما كيبانش. راه كيبان شوية الفوق. ما تلقوش مع هذيك الصاحبي. خاصو يجيب دابا الدورة. عرفت، راه عرفت. خليوه غير خوري الدو. كسيره عليه. راه جا دابا، راه هما هادي ذاك النهار هبطتها الراس لتحت. لتحت. بقات من هنا جبت لها بكره وانا نطلقو يدير فلويت هو. كتصور؟ Spontané. Spontané. ايوا كان الولد صاحبي خاصو يطير يجي. وتا هو مكلخ. ها؟ هذا خصهم يلا نهبطوا يشربوا بما خليل. خليل. تما غيرجع هذاك ضرب باهم مشكور ولا لا؟ وياه ترى راه مازال شوية غيجي. شوية يبان لك. جات غنطلقوا البارح فهمتي؟ ويبان لي الحال سخون، بان لي الريح. باش ناقص. البارح. انت دابا جيتي صيفطتي ليك وغتجي تخلص. ودابا خاصو يبان. خاصو يبان، هرب لينا الوليد. ايوا هادو هما الولاد صعاب، انا ما رديتش لهم البال. غيجي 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 دابا يبان. الا بحاله. ها؟ الا بحاله وحده، انا كانت دجاج يعني. وهي راه دار ودار على الدار شحال من مرة. تشربوا. هذه حلاوة الولاد، خاصو يتلف باش يولف. الولد هذا خاصو يبان. الفوق اتخويل. هيا هبطات هذيك البغويطه. صحاب وجا هما راه هاد الجوج. اخوهم. تصرفت الحميمات. ما ساقلة. اللي تيجي على خاطره. دابا الا طلقتهم يشدوا الكره ديالهم. لا، ما يشربش. لا، ماشي دابا. ما يكونش غادي يشرب. ماشي دابا حتى بيضة. ياك. يشرب راه عطش. لا هو هذاك هو هذاك اللي هنا اللي ما يشربوش يا. الولد باقي ما بانش. الزغلول. الفريخات هما مولعين. لا طيروني لا طيروني وحشني يا سيدي. لا والو. هبطات ما عرفتش هبطات. لا لا بنتي غتخرجي غتخرجي شي تجيبي لنا الولد. قول هادشي. زيد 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 سير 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 جيبي لنا الزغلول. امين تانوتي. امين تانوتي بحالة حالة. واش نديرو قلت له هذاك؟ اي صافي راني عندك تليفون؟ عندي. دخل الفيديو التصويره انستغرام صورتي من هنا. اخوان غنعنوا على الرابح. هي اللي غتربح صافي، هي غادي تختار. صافي صافي كاش دير. زيد. هي اللي غتربح اخويا. ها هي الدريه هادي راه دخل الفيديو التصويره. دخل التصويره اللي فيها المامه هي هذيك راه. والفائز بالمسابقه هو ميد اوسعيد، راه علنا عليه في انستغرام. ها هو الذكر ديالو الا كان كيتفرج فينا، ها هو الذكر ديالو. هاك اخويا ذكر ممتاز تبارك الله. ماشي راه درنا ليه ال traitement. ان traite اخويا ناضي. ها مبروك عليك ميد اوسعيد. ياسر ماشي خلي لنا المعلومات ديالك. 03 19 03 19. المهم حد اوفر للجميع، المتسابقين. اللهم بارك. ماشي عاطين بياسه مريضه ولا هادو كيديروا قبول حنا مريض ولا والله يا خويا من ديالنا. هاي هاي. ياك. هذه الحمامة الفائز بها الاخ سعيد. هاكا خويا. بالصحة والراحه. شي تصويره. لا. تبارك الله، بالصحة والراحه. خليك اخويا سعيد، واللي ما ربحش المرة الجاية ان شاء الله راه غنعاودو نديرو بوليدات. شكون اش كدير؟ Direct. انا اخويا الله يسخر لك اخويا سعيد، غدا لا ما صيفطناش لك، غدا بعد غدا ان شاء الله تكون عندك. ان شاء الله. على حساب الوقت دابا والخدمة هي اللي غتشدنا عليك وصافي. تهلا فيها. اللهم بارك، تولوا معنا في اللهم بارك. والاخوان كما كتشوفوا وصلنا لاخر ديال الفيديو، ما تنساوش like و commentaire، ومرحبا بالجميع الى فيديو اخر. السلام عليكم.